احنا الاختلاف في الافكار، احنا الجزائر، احنا الجزائر، احنا نربحوا بالقلب، احنا ما نستعرفوش بالخساره، احنا واحد الوطنيه والعزيمه، احنا الجزائر، احنا نصمموا، احنا نقسموا، احنا نوصلوا وين نبغوا، احنا الجزائر. شكون احنا؟ احنا التعالي، احنا الجزائر. شكون احنا؟ احنا نتحرروا، احنا نقرروا، احنا نكتبوا تاريخنا برواحنا، احنا الجزائر. احنا 82، احنا 86، احنا 90، 10 و 14، شكون احنا؟ شكون احنا؟ احنا الجزائر. كيما كتبنا لوكريستوار من قبل، نعاودو نكتبوه اليوم ونوريو راكم واحد من جديد، ونوريو العالم شكون هي الجزائر. que je viens d'ici parce que mon père les rahmo zad ici inchallah on fera comme encore plus inchallah on fera comme encore plus avec l'équipe nationale inchallah j'ai chaque année j'ai une chauffe comme on dit le mari tout le chinta c'est sûr que c'est pas mais je suis jamais les halites تخلي ماك وباك هنا وانت تمشي تعيد وهاد الصوالح بصح ان شاء الله خير ان شاء الله تشوف هاد الميساج و تشوفين لي زيد ان شاء الله وا سي سيغ كاين بزاف لي سوفينير وكل شيء كما نجي ان شاء الله جو سويت ك توت سي فام كي سون لا اي توت سي بيرسون كي سون ايسي كي ريتروف لور زانفون و لور فامي ان شاء الله